طبعا احنا زمان كنا حتى نستخدم اي موكاب في تصاميمنا كنا نضطر انه نفتح برنامج ادبي فوتوشوب حتى نستخدم هذا الموكاب، فكانت هاي العملية تاخذ منا بعض الوقت حتى نحصل على النتيجة، لكن بعد اضافة خيار الموكاب الى الالستريتور صارت عندنا الامور اسهل. طبعا احنا تكلمنا عن هاي الاضافة اول ما نزلت ولكن كانت مي شغالة، لكن بعد اضافة التحديثات المستمرة لهاي النسخة اشتغلت معنا هاي الاضافة ورح نعرف كيف رح نستخدم الموكاب داخل برنامج الادبي الالستريتور. نحن في الادبي فوتوشوب اذا بدنا نصنع من هاي الصورة موكاب كنا نعمل ماسكات ونعمل اشياء ونعمل كليبينج ماسك للوجو مع اللير، فكان ياخذ منا بعض الوقت. لكن هاي الاضافه اضافه الموك اب مدعومه بالذكاء الصناعي، هي راح تتعرف لك على الصوره وراح تحدد الموك اب اللي موجود في الصوره، بعدين انت بضغطه زر وحده راح يدخل عندك الشعار في الموك اب اللي عندك. مثلا عندي هذا الشعار انا بدي ادخله داخل هاي العلبه، فراح احدد مكانه اول شيء، وبامكاني كمان من الاوبستي اغير المود الى مولتبلاي حتى يصير في دمج ما بين الشعار والصورة اللي عندي. بعدين راح أحدد الصورة والشعار وأضغط على أوبجكت وبعدين على خيار الموك اب بعدين على ميك، وراح ننتظر شوي على البرنامج حتى يدخل اللوجو على الموك اب. بعد ما خلص مثل ما انتم شايفين انا بامكاني اني اتحكم في مكان اللوجو، مثل ما انتم شايفين اسحبه لليمين راح يلف مع الموك اب اللي عندي او الشكل اللي عندي. طبعا هذا الامر يعتمد على الشكل اللي موجود عندك في الصورة. طبعا انا بغض النظر عن اللوجو انا بامكاني نعمل تصميم كامل لهاي العلبة، اني احدد التصميم او اصنع التصميم على طرف وبعدين اضع كل الليارات اللي اضفتها في جروب وبعدين اعمل عملية الموك اب اللي شفناها.